فلسطين، قضية الإسلام وانتشاره في أوروبا، قضية مضايقة المسلمين. كم تكلمنا عن قضايا أخلاقية، في قضايا تهم الشخص والمجتمع، في بر الوالدين، في التعامل مع الناس. كم تكلمنا عن الأخلاق، كم تكلمنا في المواعظ والإيمانيات، كم تحدثنا في أحداث وطنية ومحلية وخليجية وعربية وعالمية. سنتين مضت من برنامجكم بكل صراحة. هذا تقرير موجز نذكركم فيه في بعض الحلقات التي بدأنا وإياكم فيها عشان تحسون شلون السنتين كأنها والله شهرين. بل بعض التقارير راح أذكرك فيها، هذه تقارير من تقريبا سنتين مضت على هذا البرنامج. شوف وتذكر، وكل هذا من أعمارنا قد مضت. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم الأسبوعي بكل صراحة. بيوت عوائل، ولكن السراديب تتأجر حق السهرات الماجنة. شوف رحمة الله يا الله، وأي رحمة. آدم، إبراهيم، نوح، موسى، عيسى، اللهم سلم سلم. عبدي سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. عكازتي أمي تبكي. صدق إني تعبت وياه. رديت أمي. ولدك؟ ولدي ما عندي غيره يا شيخ، بغيت أموت علشان. الوالد أوسط أبواب الجنة، جنات تحت أقدام الأمهات. تسوء خاتمتك إذا أمك مراضية عنك. نية تطلع من بيتهم 16 مكياج على الوجه، أنت رايحة جامعة ولا رايحة كازينو؟ صار فعلا البنات قاعد يلعبون الشباب. تدور على الحب مسكينة. تخيل ان انت ما معاك شيء ودشيت من القبر واغراضك كلها ناقصه، شلون بتواجه ربك؟ انا مفرق الجماعات، انا هادم اللذات. اشهد ان لا اله الا الله واشهد أن محمدا رسول الله. يا خالقنا يا رب. غزة تحترق. يا قدس معذرة. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هتك الحمى. هل تقوم الأمة العربية كلها وتفتح المساجد ويصلون قياما لله؟ أين أمي؟ أين فلانة؟ كنا يلعبن معي، كنا يجلسن معي. لو سمحت أخوي، أنا من زمان نفسي بالجهاد. نقصد من برنامجنا الإصلاح للجرأة الكلمات وللمصداقية علامات. هكذا نريد الإعلام أن يتغير، أن يصير الإعلام إعلاما هادفا، لا إعلام هز الأوساط، لا إعلام الذي يغرق الناس في الحب والمسكرات والغرام. كم دمر هذا الإعلام من أسر، كم شتت من مجتمعات، كم ضرب داخل البلاد ففتتها إعلام فاسد. لكننا اليوم في مثل هذا البرنامج، برنامجكم في تلفزيون الوطن، نتكلم عن الوجه الآخر للإعلام الذي نرجو الله أن تتحول جميع أجهزتنا الإعلامية إلى هذا الطرح، طرح يقصد فيه الإصلاح. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. نبدأ بالاتصالات، وأنا آسف اليوم أخرت الاتصالات لكثرة التقارير. معنا الأخ موسى من السعودية، تفضل أخ موسى. ألو الأخ موسى. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، تفضل. أسعدك الله وفرحت ما أسعدتم. حياك الله، تفضل. بكل صراحة أغلشتم صدورنا وبلسمتم جراحات. الحقيقة برنامج فعلا لمس قلوبنا، وأسأل أن يكون فيه صحوة من بعد غفلة، وأسأل الله العلي العظيم أن يصيبكم الأجر. جزاكم الله كل خير عنا وعن جميع المسلمين.
وردنا الله نحن وشباب المسلمين إليه جميلا. آمين. شكرا لك يا شيخ. بارك الله فيك. أحبك في الله يا أخي. أحبك الله أخ موسى، جزاك الله خير. أحبك الله وأشكرك على هذا الإطراء. أختنا منى من الكويت، تفضلي أخت منى. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تفضلي أنت على الهواء. حياك الله. والله بغيت أشارك في الموضوع. تفضلي. آسفين أخت منى انقطع الاتصال. أنا أرجو من جميع الأخوة اللي قاعدين يسمعونا، بدينا بالسنة الثالثة، ترى عندنا أهداف وعندنا نوايا نبي نصلح فيها مو بس مجتمعنا العربي، مجتمعنا الإسلامي. احنا نوجه خطابنا للعالم كله. المجال مفتوح للمشاركة. احنا صح عندنا معدين وعندنا أفكار وعندنا كل شيء، لكن فتحنا باب في الفيسبوك عن طريق الإيميل، الفاكس، الSMS، المسجات، بكل طرق تستطيع أن تصل إلينا وتعطينا أي اقتراح. على عيننا وعلى راسنا. الأخ أحمد معنا. ألو. أحمد تفضل. أخ أحمد. السلام عليكم شيخ عليكم نبيل. السلام ورحمة الله. تفضل أنت على الهواء. شيخ نبيل الله يجعلك إن شاء الله من جنات إن شاء الله. آمين. ويوفقك على هالبرنامج الجميل. وأنا حبيت أقول كلمة واحدة بس، أقول يا ناس تذكروا باكر وقفتكم قدام ربكم، اللي يروحون سهرات وما سهرات، تذكروا باكر سكرة الموت، تذكروا شو تقولون ربكم انكم انتم ما تصلون، وحنا من افضل امه محمد صلى الله عليه وسلم. أشكرك أخ أحمد شكر جزيل، وأظن هالكلام طلع من قلبك وجهته للبشر. يا جماعة تذكروا الحفرة ترى كلنا داشين فيها. معنا أبو علي من سوريا. تفضل أخ أبو علي. السلام عليكم. عليكم السلام. تفضل أخ أبو علي. إني أحبك في الله يا شيخ. أحبك الله. تفضل شيخ. بس في ليلة السنة إحدى القنوات الفضائية سوت عرض على أكثر فتاة بتدز مسجات تحصل على ليلة مع ليلة عشاء مع مغني معروف. الخوف يا شيخ مو من العشاء، الخوف ما بعد العشاء. يذكر الله، يتقوا الله في البشر. احنا مو ناقصنا بعد يا شيخ. أشكرك. هذه مداخلتي. أشكرك أخ أبو علي شكر جزيل. وهذا من الإعلام، ما أقول فاسد، كلمة فاسد ترى شوية عليهم يا جماعة. يعني تخيلوا مسابقة اللي تدز أكثر مسجات تتعشى مع الفلان المغني ولا المطرب ولا عيب يا جماعة. يعني وصل الإسفاف أحيانا في الإعلام إلى درجة يبون يعني يدمرون بيوت قاعد يتفننون، يبدعون، يفكرون. أحيانا أنا أتوقع أن آسف على الكلمة إبليس أحيانا ينبهر منهم. شنو هذيل؟ أنا ما وصلت للمستوى اللي قاعدين يوصلون له. دزي مسجات كثر ما تقدرين، علشان طبعا هم ناهبين فلوس البشر، ملايين دشت عليهم ويستغلون شهوات هالبنات الصغار وهالشباب الضايع المساكين اللي فقط دز هالمسجات علشان تتعشى مع فلان. يا الله. قال سلني، قال أسألك يا رسول الله مرافقتك في الجنة. أبي أكون معاك في الجنة، أبي شربة من إيدك، أشرب من حوضك. قال أعني على نفسك بكثرة السجود. شفت الفرق بين الإعلام في الأرض السابعة وبين الإعلام اللي يبي يوصل الناس إلى جنات الفردوس. الحمد لله عندنا إعلام صالح، لكن هؤلاء الناس الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، خافوا ربكم، اتقوا الله في البشر. لا تقولون هذه حريات، خلوا الناس اللي يبي يفسد واللي يبي يصلي. لا، هذا مو منهج الرب. ليش الله سبحانه وتعالى أنزل الكتب وأرسل الرسل. معنا الأخ عبد الرحمن، يمكن آخر اتصال. أخ عبد الرحمن تفضل. ألو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل أخ عبد الرحمن. شلونك شيخ نبيل؟ الحمد لله. تفضل. يا شيخ أنا حبيت أشارك في الموضوع عن رأس السنة. تفضل أنت على الهواء بسرعة. يا شيخ يعني اليوم يظهر أن في مشكلة في الاتصالات. أنا أيضا أعتذر. الأخت عايشة معنا. أخت عايشة يظهر أن أيضا الاتصالات فيها مشكلة، لكن الإخوان في الكنترول يقولون الاتصالات من كثرتها الظاهر قاعدة تضغط أو قاعدة تنفصل. إخواني أخواتي، هدفي من البرنامج إنه خير إن شاء الله. راحت سنة وبدأت سنة، بدال ما يغنون يرقصون يفجرون يسكرون، بدال ما يسوون هذا يتوبون ربهم على تقصيرهم في السنة الماضية ويدعون ربهم أنه يعينهم على طاعته في السنة القادمة. الله يقول أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
تظنون أننا خلقنا الخلق هكذا؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. حط لك هدف في السنة القادمة واشكر ربك أنك عشت وحييت في هذه الأيام. حقق هدفك وما عليك من الرعاع، فإن أكثر الناس همل لا هدف لهم في الحياة. كن من القلة القليلة الشاكرة لربها عز وجل. بدينا وياكم سنة ثالثة نتعاون وياكم في هذا البرنامج اللي نسأل الله أن نحقق من خلاله الإصلاح، وما نريد إلا الإصلاح. نلقاكم إن شاء الله الأسبوع القادم. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاقي. إذا ما عشت لا أنسى إلهي